السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وزي ما بنقول دايما بفضل ربنا من نجاح لنجاح لنجاح. معنا النهارده عادل راشد 43 سنه من كفر الشيخ. مشكله طبعا كتمه النفس ومشكله الشخير، وخاصه ان هو بيشتغل سواق. النهارده هنشيل له الدعامه. طبعا كان عنده مشكله كبيره في النفس، صح يا عادل؟ صح. كم سنه بتشتكي من النفس وسدة النفس؟ من 10 12 سنة. ونفسك فيه؟ بس اتنفس زي الناس من الانف. نفسك يبقى عندك انف زي بقيه الناس صحيح. تتنفس بيه. اه طيب نشيل لك يبقى الدعامه طبيعي زي اي حد. زي اي حد. طلب، والله طلب مش أيوة. صعب. طلب مش صعب. لا ما فيش حاجه مش صعب على ربنا. ربنا. لا ما فيش حاجه صعبه على ربنا. تعال نشيل لك الدعامه. عشر ثواني وشلنا الدعامه. يعني نظف كده مناخيرك باي حاجه وقول لي اخبارك ايه بس. تمام. لا 10 سنين تعبان ولا 15 سنه تعبان يخلصوا في كلمه تمام. يا الله فرق شاسع. فرق شاسع. فعلا صحيح. خد نفس تاني. طيب يمكن نص نص ولا حاجه. انا كنت ساعات لما اجي اتنفس الاقي يعني زي ستة الهواء مش طالع يعني داخل وطالع نظامي كويس. ايوه لكن دلوقتي وضعي تاني. وريني طيب تاني. ما انا تالت ورابع وعاشر. فانا ما حسيتش فعلا لما شلت الدعامه دي. الصوت اتغير كمان شويه. الصوت هي كان خلي بالك انا نسيت اقول لك موضوع الصوت ساعات مثلا لو عملت مكالمه مثلا صوتيه مثلا على الواتس على الماسنجر على كده واجي اسمع الرساله احس ان الصوت بتاعي مش هو مختلف. طب انت دلوقتي صوتك عامل ايه؟ يعني انا دلوقتي حاليا بكلمك يعني والصوت ما يكونش هو مختلف خالص لما اجي اسمع الرساله بتاعتي. وحاليا دلوقتي يعني الصوت ما شاء الله ما شاء الله. تمام. قول لي ايه تاني اتحسن فيه دلوقتي حالا؟ والله موضوع النفس اهم حاجه عندي اللي اتحسن اهم حاجه، والصوت ما شاء الله 100. خد نفس تاني كده من اليمين من الشمال، جرب طلع دخل الهواء دخل طبيعي اللي نفسك فيه. اي بس هل ان شاء الله هيبقى تمام على كده؟ عاوزك انا هو تمام اهو. ايه اللي هيخليه مش تمام؟ طب هذا يا دكتور ممكن يرجع ولا حاجه؟ ايه اللي هيخليه مش تمام؟ سؤال. ايه اللي هيخليه مش تمام؟ هو زي ما تكون مثلا كانت سده في الانف. ما خلاص ما عملنا الحاجز الانفي وعملنا الغضروف بالشيفر وصغرنا لك الغضروف شويه، رجعناه للحجم الطبيعي، والحاجز الانفي ظبطناه زي ما انت شايف. خد نفس. ايه اللي يرجعه تاني؟ سؤال سهل قوي يعني. ها والله لحد دلوقتي ممتاز الله يبارك لك يا دكتور. وهيبقى ممتاز تاني ولو في اي حاجه ترجع لي تاني. طيب الموضوع بالنسبه للشخير بقى انت خلاص مش مناخيرك فتحت. خلاص هتنام ومناخيرك هتاخد نفسك وانت نايم منين؟ والله يا دكتور قبل كده رحت لكام واحد دكتور. انا ماليش دعوه بحد. ماشي. ما انا بقول لك يعني احنا مش هنذكر اسماء. فبقول له دلوقتي قال لي الوضع 1 2 3 حتى لو عملت العمليه برضه هتتنفس من بقى. معقوله؟ بقول له ليه؟ ليه؟ قال لي انت اتعودت على كده. قلت له ده علاج، انا جاي اتعالج بعمل عمليه وانت تقول لي اتعودت؟ امال بعمل عمليه بالظبط كده. لا بيقول لي انت اتعودت على كده. مفيش حاجه، انت اتعودت على كده غصب عنك عشان مناخيرك بس في طب وفي دواء وفي كده تقول لي بالظبط كده. بالظبط كده. بس واخد بالك ازاي؟ فدي السبب اللي انا ما عملتش ولا تابعت معاه تاني ولا قلت له. بالظبط. انا اتعرفت على حضرتك على النت وكده، فدي السبب اللي خلاني. انت اخبارك ايه دلوقتي؟ والله تمام الحمد لله. النوم بقى احسن دلوقتي شويه. النوم هي كويس احسن. بتقوم الاول كنت بتقوم يعني بقول لك انا ببقى صاحي من النوم وعايز انام تاني. ده قبل العمليه؟ اي قبل العمليه. حاليا دلوقتي بصحى ممتاز ما فيش بعد كده. احسن. ما بنامش يعني بمعنى صح ده. لو صحيت ما يعني خدت كفايتك من النوم؟ اي كفايته خدتها في النوم. الحمد لله. 100 الحمد لله. احنا مش هنطول عليكم. احنا كلمتين بساط. الله يبارك لك. مشكله الانف كانت مسدوده تماما بسبب حاجز انفي وبسبب غضاريف. الحاجز انفي بيتعمل بالمنظار طبعا. الغضاريف بتتعمل بجهاز الشيفر، بنصغرها شويه بنرجعها لحجمها الطبيعي. وكان عنده مشكله في الحلق اتعملت، سقف الحلق واللي اتعمله تمام. النهارده زي ما انتم شايفين زي الفل بفضل ربنا زي الفل. صح كده؟ ايوه والله. الحمد لله على سلامته. وعلى فكره ده فضل من ربنا علينا وعلى المكان بتاعنا، ومش هنقول اكتر من كده. بس تمام. جيت لنا تعبان بفضل ربنا هترجع مبسوط. والله. هتقول لهم ايه في البلد لما ترجع كفر الشيخ بقى؟ ان شاء الله بقى هيتفاجئوا بالمفاجاه الجميله دي. مستنيينك طبعا. طبعا لا فيه شقير ولا فينا جالك بالليل ولا. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله على سلامتك يا عم. الحمد لله على سلامتك. هذا فضل من الله علينا وعلى هذا المكان.
وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام إبراهيم.